السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في قناة مأكولات شهية. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بتمام الصحة والعافية. كيف ما كتشوفوا معنا فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا معكم واحد الكنافة اللي كتجي رائعة وكتستحق التجربة. خليكم مع المقادير والطريقة. غادي نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا نصف كيلو ديال الكنافة اللي ضفت ليهم واحد 150 غرام ديال الزبدة مذابة، وكذلك واحد بياض بيضة حيدناه ودرناهم لهاد الكنافة. ودابا كنحاولوا نحلوها من الوسط وباش ندخلوا ليها هذيك الزبدة وكذلك البياض البيض. بعد ما دخلنا تماما هذاك بياض البيض والزبده في الكنافه، دابا خديت هذا المول ودهنته بالزبده كيف ما شفتوا. غادي نحط فيه الكنافه على هذا الشكل هذا. كنحط النصف ديالها في المول والنصف الاخر خارج المول، وكنحاول نحطها متساويه يعني ما نخليش واحد الفراغات. كيف ما شفتوا معنا بعد ما غطينا دوك الجوانب كاملين ديال المول، دابا غادي نحط في الوسط كذلك. ما نخليش واحد الفراغات اللي خاويين باش ما تسيحش ليا فيهم هذيك الكريمه وتلصق ليا الكنافه في المول. دابا كنسد هذوك الفراغات. تحاولوا ملي تكونوا تحلوا الكنافه تخليوها طويله باش تجيكم شي لداخل وشي لبرا. هنايا ندوزو لتحضير الكريمه. كنحتاج واحد 4 المعالق ديال المايزينا، معالق كبار عامرين مزيان. وكذلك كنحتاج واحد 3 المعالق ديال السكر سنيده. هنايا كيف ما شفتوا معايا ضفت واحد 3 المعالق كبار ديال سنيده، حطيتهم في الكنافه من الوسط. وبما يخص الكريمه غادي نضيف لها كذلك واحد نصف لتر ديال الحليب، وغنحط على نار مهيله مع التحريك الجيد والمستمر. كيف ما شفتوا معايا بعد ما عقدت لنا الكريمه واصبحت جاهزه، كنحيدوها من فوق العافيه او فوق النار وكنضيفوا لها واحد 2 المعالق كبار ديال الماء الزهر، وكذلك واحد الحك ديال الجبن كيف ما شفتوا معايا. وغادي نخلط العناصر مع بعضياتها. بعد ما خلطنا الكريمه جيدا دابا كنحطوها فوق الكنافه، وكنحاول نوزع على الجوانب حتى تشد قاد لينا ديك الطبقه من الفوق. بعد ما حطينا الكريمه وقادينها من الفوق، دابا غادي نحتاج واحد 150 غرام ديال الجبن ديال الموتزاريلا محكوك حتى هو نديرو فوق الكريمه. صافي. ومن بعد كنبدا نجمع دوك الكنافه اللي كنت مخلياها خارجه من المول. غادي نجمعها نغطي بها الكنافه من الفوق كيف ما شفتوا تغطى لينا تماما كلها. وغادي ندخلوها للفرن على فحال الطياب ديالها فحال الطياب ديال الكيك. كتشد لينا فحال هكاك ساعه الا ربع تقريبا. ودابا ندوزو لتحضير السيرو. غادي نحتاجو واحد كأس ديال الماء الزهر وكذلك واحد الكأس ديال الماء عادي وكاس ديال السنيده وجوج المعالق كبار ديال الحامض او الليمون، ونحطهم على نار حتى يتغير لنا اللون ديالو. هو اللي باش غادي نسقيو الكنافه. بعد ما طابت وخرجناها من الفران، دابا غادي نحيدوها من المول نحطوها في طبق التقديم. ودابا بعد ما حيدناها من المول نديرو فوق هذاك السيرو اللي جهزنا مباشره كيف ما شفتوا.
باش تعسل لينا من الداخل ومن برا. ودابا ندوزو للتزيين. لهنا غادي نحتاجو واحد 100 غرام ديال بيستاج كيف ما شفتو منقي ومهرمش. غادي نبداو نديرو بيستاج من الجوانب وفي الوسط كذلك، والتزيين كيبقى اختياري. غادي نزينو كذلك بشويه ديال الورد او الحبات من الورد. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم. الكنافه كتجي رائعه وكتستحق تجربه وكذلك سهله التحضير. غير جربوها وما تعكزوش عليها، غادي تنال اعجابكم واعجاب وليداتكم كذلك. وخلونا الراي ديالكم في تعليق وما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم. بفضلكم كنزيدوا للقدام. والسلام عليكم في فيديو قادم ان شاء الله وبالصحه والراحه.